السلام عليكم. ان شاء الله ما يرد علي. حبيب، بلا زحمه، اريد ازين. بالسرعة حبيبي. زين صديقي، شوكت اجيك؟ سراي شوكت؟ رقمك للسكرتير واحنا نتواصل وياك. زين اخوي، انت ليش جاي تحكي وياي هيك؟ انت رجعت تبتدي الحكي، اطلع برا، اطلع برا. ايش بيك عمو؟ اطلع برا، لا تدوخ، اطلع برا. صحيح انت كبرت على عيدي بس تستاهل. فدوة قلبك يابا، فدوة وجهك. هيك بنتي، كل عام وانت بخير، عيدك مبارك. زين. شوفي، هذن هدوم العيد اللي اشتريت لهم اياه، يخبلن، حتى القطن باعي ناعمة ناعمه، حتى صيفي خريفي شتوي كل شيء يرام عليه، باعي يجنن. بس دام داخل، شوف خالتك، حلوات، الله عليك، حلوات مو؟ فدوة العين، بس باعي شوفي هاي مال باله ب 25، يجننن يجننن. باعي شوف، افتر افتر، شوف افتر بعد، شوف يجننن والله. نسحش تشتري من عندن، والله يخبلن، خاصة الولد هذا خطيه شعيوب، شوفي. اليوم اول يوم عيد وانا مشتهي كاو جيمر وهذا نايم، خل اروح ادزه. قوم عثمان قوم. شكو؟ ها، شكو؟ قوم، اليوم اول يوم عيد وانا مشتهي كاو جيمر، ترضاها على امك؟ لا ما ارضى. اي هسه راح اقوم. اي. اخي ما يما بشر، جبت لي كاهو جيمر؟ ما هذا بالعلاقة جبت لك اياه. وينه؟ الله يطيح حظك، لا فد يوم دزيتك على حاجة وجبت لي اياها. هلا عمو، هلا هلا بنت اخوي. يلا. هلا عم بنت اخوي. هالجيب. صار عمو صار، هلا بنت اخويا، هاك عمو، هاك هاي 2000. 2000 بعد هذا ربه واحد. يلا هاك، يلا بالعافية، يلا انت بنت اخوي انت. هلا هلا خالو. كل عام وأنت بخير. انت بخير. صحة وسلامة. ايه. لا بلا تجيب. هاك خالو هاك. شلون يعني؟ ليش انا 2000؟ انت منو؟ انا بنت اختك. انت جيبي.